هلا الكوكيز خلص، في منه عملته على شوكولا وفي منه عملته عادي، وراح ازينه. حطيت له العودة الخشبية، بتحبي تعمليه عادي بس للولاد كتير راح يحبوها، كتير راح يحبوها. راح نزينها كمان ب بتحبي بالفورماسيلا العادي، بتحبي بال crunch، او في هدول الحبيبات، هدول الشوكولا. هلا بدي ازينها بالشوكولا، باي كريمة، باي كريمة على الشوكولا، او حتى بتحبي اذا كريمة بيضة، كريمة شانتي، كريمة مع شانتي مع كاكاو، الجناج، كريمة الزبدة، اي حتى نوتيلا اذا ذوبتيها شوي على الميكروويف حطيتيها بكيس الحلواني. وهلا رح نشوف اي نوع شوكولا، اي يعني ما في شيء معين، اي نوع. هلا خلصنا الكوكيز تزيينه، عملتها بالنجمات، عملتها بالشوكولا العادية، عملتها بالقلوب، خرجت بالفورماسيلا، وتركتها هيك لوحدها كمان زجزاج. هلا بتحبي كمان تحطيها هيك على الفلينة، تصير مثل ال stand حفلات عيد الميلاد، كثير كثير حلوة، او بتقدميها هيك انتي على كيفك، بتحبي هيك. تابعوني او هيك. Sweet Spicy مع الفيسبوك.